C'est pour redonner à ces femmes qu'on a maltraitées, qu'on maltraite encore de manière pour moi très injuste, en référence au rôle qu'elles ont joué dans l'histoire de ce pays. شكرا على الاستضافه. انا الدور ديال تودا هو من الادوار اللي خدمته بحب كبير، وكنت كنتسنى بحال هاد الدور باش نعطي واحد الالتفاته لواحد الناس اللي عندنا من شحال هادي وداخلين في التراث ديالنا، ولكن الشوفه ديالنا ليهم بدات كتبدل مع الوقت. وتنظن هذا الفيلم جا باش يعطي الحق للشيخات انهم يعيشوا عيشه بحالهم بحال الفنانات كاملين اللي عندنا في البلاد. طبعا التراث ديالنا، وهاد الناس كما قلتي كيستحقوا واحد الالتفاته، واحد ونهضروا عليهم بطريقه معمقه، وتنظن ما كاينش احسن من السينما اننا نهضروا فيه على هذا الموضوع هذا. بالنسبه ليا، حنا في المغرب كلشي كيحماق على الشيخات، ولكن فاش كيجيو يهضروا عليهم الهضره كتكون مختلفه. يعني هذا هو التناقض اللي كنعيشوه حنايا كشعب في الشوفه ديالنا للشيخه. ولكن الشيخه هي كما قلتي واحد التراث، واحد الفن، واحد العيطه، وكنشوفوا تودا في الفيلم اصلا هي ماشي شي. كنظن بان هذه صوره نمطيه كاينه عندنا في جميع الميادين في المغرب، ماشي غير في فن العيطه وعند الشيخات، كاينه عند بزاف ديال الممثلين ولا الفنانين ولا مغنيين، سواء في جميع les styles، الشعبي ولا العيطه ولا اي ميدان اخر. ولكن ما كايناش شي طريق مفرشه بالورود. اي ميدان فيه بزاف ديال الاكراهات وفيه ايجابيات وسلبيات، كما كنشوفوا تودا في الفيلم كتقاتل باش انها كتحيد السلبيات باش يبقاو غير الايجابيات اللي يقدروا يخليوها توصل للحلم ديالها في الفيلم. لا، حنت شو البكيه ديال تودا كانت مخلطه بالضحكه، وديك الضحكه بالنسبه ليا موراها بزاف ديال الانتصار، لان تودا عرفات بان الصوت الحقيقي اللي كاين لداخل ديالها ماشي في هذه البلاصه، وممكن انها تمشي تلقاه في بلاصه واحده اخرى. تنظن بانها اقتنعت انه كاع داكشي اللي دوزات فهماتو في اللحظه اللي كيهبط بها l'ascenseur، donc بالعكس هو انتصار ليها. ولا لا، بالعكس، الفيلم عجب الناس في مراكش، وكنت فرحانه بزاف بردود الافعال. فيسبوك ولا انستغرام انا ما تنشوفش داكشي، لانه حنا تنعرفوا كيفاش هذاك العالم، هذاك الفضاء كيعطي واحد الصوره اللي هي كتقدر تكون ماشي حقيقيه في الواقع. داكشي علاش الواحد خاصو يشوف بعينيه الفيلم عاد يحكم عليه. انا راضيه على المسيره الفنيه ديالي كامله، ماشي غير هذا الدور.